السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ في هذا الفيديو هذا غادي نذكر لكم بعض المشاكل ديال استهلاك الزيت. بالنسبة للناس اللي كتاكل لهم الطوموبيل الزيت بواحد النسبة عاليه، غادي نذكروا مناش هاد المشاكل هذا ديال ال consommation ديال الزيت، وعلاش يعني الزيت في المحرك كت consomma، شنو هما المشاكل اللي كيديروا لينا هذا المشكل. وغادي نهضر لكم شوية على التيربو، يعني واش التيربو يقدر يدير لنا مشكل ديال استهلاك الزيت ولا لا، والمشكل ديال نقص ال tirage وخروج الدخان. خليكم معنا الاخوان. بالنسبة للناس الاخوان اللي ما عندهمش الدخان كيخرج من الشاكمه، المشكل يعني المشاكل ديال ال consommation بزاف الاخوان. يقدر يكون المشكل من ال joint carter، كيسيل، كيكون قصاح له ال joint، كيبقى يسيل الزيت من joint carter، اولا joint casse soupape، اولا شي دوريته يعني مقطعه، ولا شي les arrêts d'huile. تاكدوا منهم الاخوان، كيكونوا les arrêts d'huile بزاف، les arrêts d'huile ديال الكاردا، les arrêts d'huile ديال ال boîte à vitesses اللي كيكونوا شادين من جهة الكاردا، يكونوا واحد les arrêts d'huile كيبداو يموتوا مع المدة وكيبداو يسيحوا لنا الزيت الاخوان في الارض. وغالبا كتلقى الزيت يعني في الارض في الصباح ملي كتجي démarrer الطوموبيل، كتلقى الزيت في الارض مكبوبه. مشكل ممكن يكون عندك حتى من ال boulon ديال ال carter، يعني ال boulon اللي كنديرو منه ال vidange ديال ال carter التحتاني، كيكون منه هذا المشكل. الا ما كانش مزير ولا ما كانش مديور ليه الكولا، كيقدر الزيت تكون كتسيل منه. هذا المشكل ديال استهلاك الزيت الاخوان كيكون حتى من السواقم، السواقم اللي كيكونوا راكبين في البيستونات بحال شكل دبالج. هذوك السواقم ما كيبانوش حتى كيتحل الموتور، تيكونوا لاصقين راكبين في السواقم، في البيستونات عفوا. هذوك السواقم الاخوان هما كيديروا لنا بالدور ديالهم استهلاك ديال الزيت، يعني كيسمحوا للزيت تطلع للغرفة ديال الاحتراق وكتخرج لينا مع الشاكمه على شكل دخان. ومشكل ديال les guides soupapes اللي هما الجلود ديال الصوبابات، هادوك ملي تيكونوا ميتين حتى هما كيخليو الزيت طلع لينا الغرفة ديال الاحتراق وكتحرق وكتخرج على شكل دخان من جهة الشاكمه. ولكن ملي كتسخن الطوموبيل، كتضرب واحد شوية وكتسخن، ما كيبقاش يخرجوا لنا داك الدخان، يعني كي تكون غير الزيت فوق البيستونات واحد شوية كيبقى يقطر على البيستون، كتحرق داك شوية الزيت كيمشي. هادو كيديروا لنا الجلود ديال ال soupapes والسواقم الاخوان. ندوزو المشاكل ديال ال turbo. ال turbo حتى هو الاخوان كيدير لنا المشكل ديال استهلاك الزيت، يعني التيربو ملي كيكون ميت اولا التيربينه ديالو كما كتلاحظوا معنا في الصورة ميته، كيولي يستهلك لينا الزيت وكيدير لنا واحد الصوت الاخوان، يعني داك الفرفاره كتولي تقيس لينا مع الكادر ديال تولي toucher مع الجناب ديال التيربو كتعطينا الصوت. التيربو الاخوان حتى هو كيدير لنا المشكل ديال استهلاك الزيت الا كان فيه défaut وكيكون كيصوت. ملي كيكون تيربو ميت كيصوت، راه كيدير لينا المشكل ديال استهلاك الزيت، يعني الزيت كتولي تخرج يعني على شكل دخان وكتحرق لينا الاخوان كيف ما كتشوفوا معنا الاخوان. هذا هو التيربو على هذا الشكل هذا، حتى هو كيدير لنا مشكل ديال استهلاك الزيت ونقص يعني ال tirage، يعني ما كيبقاش خدام. هذا المشكل كيديروا حتى التيربو الاخوان، كتولي السيارة يعني التيربو ديالها كيكون كيصوت، ما كي tirer ما والو، كيدير لنا مشكل ديال استهلاك الزيت. الطريقة ديال التقلاب ديال التيربو، كنحيدو الدوريته كما كتشوفوا معنا في الصوره، هذوك التيربين، هذاك الفرفاره هذه كنقلبوها واش فيها le jeu ولا لا. الا كان فيها le jeu راه التيربو راه ميت، وكيكون فيه اثر ديال الزيت خارج من التيربو الاخوان من جهة الدوريته، ما خصش يكون الزيت. كما كتلاحظوا معايا التيربو كيكون فيه les.